Hello les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que أموركم بخير, صحة لاباس. Je suis très heureuse de vous retrouver dans cette vidéo. معكم سميحة من la chaîne ويد سميحة. Dans cette vidéo, Inch'Allah, on va travailler sur un examen national 2016 comme exemple pour vous montrer une méthode pour répondre aux questions de compréhension, langue, etc. بحال كيما درت مع صحاب الجهوي. Et Inch'Allah نخدمو بزاف ديال سوا ناسيونو ولا ريجيونو باسكو سي لو بلوز امبورطون هو تخدمو بزاف ديال لي زيكزامبل واخا يكون عندكم لي ميثود واخا تكونوا حافظين. الا ما خدمتوش لي زيكزامبل وما عرفتوش لا ستركتور كيفاش كيتحط فريمون غتضيعوا بزاف ديال الخدمه اون فا. وباش ما نطولش عليكم on commence la vidéo. Les amis, le texte ou l'examen كامل il est disponible في مون انستغرام فيسبوك وحتى الناس اللي في يوتيوب. عندي فكرت فيكم بالنسبه للناس اللي ما عندهم ني فيسبوك ني انستغرام راه حطيتو لكم في الكوميونيتي. وقفوا لا فيديو كوم دابيتود خدموه بوحدكم عاد ابري ندوزو لا كوريكسيون في لا فيديو اي توجور لا. المهم هو تخدموه نتوما ا تيت ريبوزي اي بون كوراج. بون زعما نشرح لكم لو كونتوني ديال لي تيكست باسكو سي الي ان بو لون وبزاف قالوا لي بلا ما تبقاي تقراي لو تيكست حيت ديجا كنكونوا قارينو شارحين غير لو كونتكست. دونك جو ريسبكت فوز افي. في هاد لو تيكست كيهضروا لينا على واحد لو جون كي 24 عام اللي كيسميتو ارثور. واختار واحد الفكره ديال واحد الطابلت اللي كتدياغنوستيكي لي بروبليم ديال القلب. دونك هذا واحد الاكتشاف ديالو وهنا هضروا عليه بزاف. هو الاصل ديالو من كاميرون ولي باسيون للناس كي فون بينيفيسيي من هاد الميزه ديال هاد الطابلت. كانت عنده اون سيبل ديال الناس اللي كيكونوا في القرى يعني في البوادي كيكونوا ما فحالهمش اكسيتيرا. اختار عليهم هاد الطابلت اللي كدياغنوستيكي ولا كديتيكتي اي مشكل كاين في القلب هارت ديسيزز. دونك هادو اون غرو هي ليدي جينيرال اللي غتكونوا فهمتوها. لو تيكست il est relativement facile et à la portée. وندوزو دابا اهم حاجه هما لي كيسيون دو كومبريهنسيون وكيفاش نجاوبوا عليهم. اي فوالا لي كيسيون. اول حاجه غادي تشوفوا هو انه كاتبين لكم base all your answers on the text يعني بازي هادوك لي ريبونس ديالكم على لو تكست يعني ماشي تجيبوا من راسكم. اول حاجه choose the best title for the text يعني اختار العنوان المناسب للتكست. عاطين واحد a new medicine for heart diseases. جوج a new way to manage hospitals. 3 a new medical invention. يعني شنو هو لو تيتر اللي كيبان لك انت مزيان لو تكست. اولا new medicine for heart diseases. دونك هنا ما كيهضروش على دواء مي بلوتو كيهضروا على اختراع. تاني حاجه قال لك a new way to manage hospitals يعني واحد الطريقه جديده pour gérer les hôpitaux. دونك هنا ما هضروش كاع على هاد القضيه في لو تكست. 3 a new medical invention اختراع طبي. اي افكتيفمون هادشي اللي هضروا عليه في لو تكست. كيف لاحظنا هضروا على واحد الاختراع ديال طابلت كي ديتيكت الهارت ديسيزز. دونك لا بون ريبونس سي 3. Are these statements true or false justify يعني واش هاد لي فراز صحاحين ولا غلط avec la justification. دونك هنا ضروري غديروا justification غديروا true false وغادي ديروا دو بوين وغتكتبوا وحدها justification من النص. First sentence Zhang got knowledge of electronics online يعني واش هاد لو جون اللي هضرنا عليه دابا عنده knowledges يعني عنده معلومات عنده ان savoir في الالكترونيكس اونلاين. So the answer is true. علاش؟ كاين واحد لافراز كتقول I learned a lot from an online free program on electronics. راه كاينه في النص غادي تلقاوها. تاني فراز كتقول the banks wanted to finance Zhang's project without conditions يعني البنكة بغات تفينانسي ليه البروجي ديالو بلا شروط. دونك هاد لا فراز الي false. علاش؟ I wanted the bank but they wanted all sorts of guarantees يعني بغاو بزاف ديال كاع لي سورت ديال لي غارونتي بغاو بزاف ديال الضمانات. دونك هنا كاينين دي كونديسيون داكشي علاش لا فراز اي فوس. سي answer these questions يعني خاصكم تجاوبوا على هاد لي كيسيون. How did Zhang get the idea of cardiopad يعني كيفاش جاتو ليدي ديال هذيك التابلت ديال cardiopad. Donc la réponse c'est the idea for this invention came to his mind when he was watching television program about electrocardiographs during a visit to an hospital
in 2007. هاد الفراز كما هي مكتوبة في النص حطيتها. واحد الحاجة أخرى نحط لكم دابا لافوي اللي مقادة مصوبين فيها لي ريبونس. دابا غير تبعوا معايا الشرح وصافي. في لا دوزيام كيسيون قالوا لكم what does the heart specialist do with the information she receives from the nurse. يعني شنو كيدير هذاك الاختصاصي ديال القلب بالمعلومات اللي كيتوصل بها من عند الممرضة. اي لا ريبونس بيان سور سا من لو تكست هي واللي غتكون the heart specialist interprets the results, makes a diagnostics and send it back with prescription to the nurse treating the patients. يعني الاختصاصي ديال القلب كي انتربريتي هادوك لي ريزولطا اللي وصلوه، كيدير ان دياغنوستيك، كيدير اناليز، كيدير التحليل ديالهم، ومن بعد كيصيفطهم للنيرس اللي كتريتي هذاك لو باسيون، يعني الممرضه اللي كتريتي هذاك المريض. La troisième question c'est how did Zhang collect money from his project. يعني كيفاش جمع الفلوس. La réponse c'est he posted a video about his project on Facebook. This led to $20,000 from the Cameroonian government. يعني il a posté une vidéo sur Instagram ديال البروجي ديالو، والغوفرنمون ديال الكاميرون عطاو $20,000. دونك هنا فين جمع لي كوليكت ديالو. Alors دي قالوا لكم complete the following sentences. يعني خاصكم تكملوا هادوك لي فراز اللي عاطينكم. في ce genre de question la réponse كتكون من لو تكست bien sûr، مي ما كتكونش بحال مثلا غادي تكملوا لا فراز هنا ما كاملاش في لا كيسيون وغتكون كامله في لو تكست. نو، خاصكم تكملوها بداكشي اللي فهمتوا من لو تكست، توجور من لو تكست. مثلا في هاد لا كيسيون دي with the cardiopathy, heart patients in distant areas no longer need to travel to urban centers to seek medical examinations. يعني ils ont pas besoin باش يمشيو حتى لي سانتر ديال المدن باش انهم يديروا التحاليل ديالهم. La deuxième question, Zhang is not interested in making money but يعني هو ما بغاش يدير الفلوس، ولكن الهدف ديالو هو المستثمرين اللي كي بارطاجيو معاه لا ميم فيزيون ديال يعاونوا الناس باش يعيشوا مزيان. دونك غادي نكتبوا investors who share his vision of better ways to help people's lives. دابا غادي ندوزو لا كيسيون كيف قلت لكم راه نحط لكم دابا اون باج فيها لي ريبونس كاملين، غادي نوقفها لكم شويه وانغيستريو منها كلشي اللي بغيتو كومسا باش ما نبقاش حتى انا يضيع لي الوقت في الانغيسترمون، وحتى نتوما تكون عندكم اون فيزيون مزيانه و دي كوريكسيون مزيانين بيان كلير. في لا كيسيون قالوا لكم find in the text words or phrases that mean the same as. يعني لقاو في لو تكست لي فراز ولا لي مو اللي كيكون عندهم نفس المعنى. دونك اول كلمه عاطينكم هنايا هي ليميتد، وعاطينكم فين كاينه في باراغراف 2. يعني تمشيو باراغراف 2 غتلقاوها، وفي باراغراف 2 تلقاو واحد الكلمه اللي هي restricted واللي كتعني limited، يعني محدود، شي حاجه محدوده. لو دوزيام مو اللي هو look for قالوا لكم كاين في باراغراف 4. غتمشيو باراغراف 4 وغادي تلقاو لو سينونيم ديالو اللي هو seek، يعني chercher. look for و seek يعني ولا ميم شوز اللي هي chercher، يعني كيقلب على شي حاجه. لو تروازيام مو اللي هو expert، يعني شي واحد احترافي متخصص. غتمشيو باراغراف 5 وراه باينه اللي هي سبيسياليست. ماشي ضروري تكونوا كتعرفوها ولا لا، غادي تبان لكم اكسبير سبيسياليست، يعني شي واحد متخصص في شي حاجه، راه غير في الدارجه ديالنا كنقولوها. وفي لا كيسيون اف قالوا لكم هاد لي مو اللي مسطرين عليهم علاش كيرجعوا. دونك عندنا الكلمه الاولى واللي هي دم، ولا مشينا للباراغراف 2 غادي نلقاوها كترجع على results النتائج. ولو دوزيام مو اللي هو which واللي كيرجع على لي تابليت غادي تلقاو في باراغراف 4. كيف كتشوفوا زعما لي كيسيون سون على بورتي، وحتى كيعطيكم دي غيد كاين في هاد باراغراف كاين في هاد باراغراف كومسا باش ما تدوخوش. فريمون لي كيسيون سون فاسيل متعددين. ملي كتكون لي كيسيون فيهم بزاف ديال لي سو كيسيون، بزاف ديال لي زاكس اكسيتيرا، كتقدروا تربحوا بزاف ديال النقاط. دونك هذا سي ان افونتاج. فوالا هادو هما لي ريبونس كاملين ديال لي كيسيون اللي جاوبنا عليهم اليوم. غتبقى لنا لانجويج و رايتين غنخليوها حتى لا فيديو الجايه ان شاء الله.
جيسبر ان هاد لا فيديو تكون نفعتكم، انه الشرح يكون كان بسيط وعرفت كيفاش نوصل لكم الفكره. ما تنساوش تدخلوا عندي sur Instagram، تخليو لي questions ديالكم vos commentaires également sur YouTube et je vous souhaite un très très bon courage. Bye bye.